يابا بهالوصفة هذه راح نحتاج شوية فطر أبيض ولا تشيستنوت اللي يكون لونه بني، مو مشكلة أي شيء. معلومة سريعة، هواي ناس يقول لك الفطر لازم ما ينغسل لأن مثل الإسفنجة راح يشرب كل المي، هاي معلومة مو صحيحة. وأكو ناس يغسلوه كل زين حتى يفركوه بيدهم، أكو مادة لزجة تطلع من الفطر. صراحة أنا عكس الاثنين، ما أغسل الفطر بس أجيب وصلة أبللها شوية وأبدي أمسح بيها كل الفطر، أوقع من عنده كل التراب. بهاي الطريقة أقدر أحافظ على المادة اللزجة اللي تصير على الفطر حتى شنو يصير عندنا نكهة مضاعفة. إذا كان عندكم هيج فطراية بيها شوية سمار عادي، لا تقشروها ولا تشيلوها، كل شي ما بيها هاي عادي. هسه راح نقطع الفطر مالتنا شرايح مو كلش خفيفة، شوية بيها ثخن حتى شنو ما تنهرس عندنا بالشوربة. راح نحتاج بصلاية هاي كبيرة، ما راح استعملها كلياتها، راح نشيل القشر مالتها. راح نقص أول شي هذا الطرف، نقص الطرف الثاني. هسه راح نقصها بالنص، ونحاول نقطعها شرايح أو مربعات كلش ناعمة حتى شنو ما تبين النكهة مالتها وتجينا بصلاية تقرط بحلقنا من ناكلها. واخر شيء راح احتاج فصوص ثوم، راح اشيل من عندهم هذا الراس القوي ما نريده، وراح نقطعهم شرايح خفيفة. اوكي. حتى اجهز مرق مال دجاج، وما عندي انا مرق مال دجاج، راح اجيب مكعب ماجي او اي مكعب مرق دجاج، افرلش شوية اخليه بكاسة، واضيف فوقاه طن مي حار حتى شنو يصير عندنا مرق مال دجاج. ما احب اضيف الماجي مباشرة ويا الاكل مالتنا، اخليه يذوب يصير عندنا مرق وبعدين نضيفه فوق الاكل، اخوطه كلش زين جاهز. هسه نودي كل هاي السوالف على صفحة، جاهزين نبدي نطبخ الأكلة مالتنا. قبل ما نطبخ راح نسوي تجربة صغيرة. أجيب طاوة أخليها على النار، وراح أخلي بيها طن زيت زيتون، وأنزل بيها قطع الفطر بعد ما يحمى عندنا الزيت حتى نشوف إيش قد هذا الفطر راح يشرب عندنا الزيت. أكيد نقلبهم يمنى يسرى حتى كلياتهم يتقلبون بالزيت. شوفوا يابا كمية الزيت اختفت، ما بقى عندنا ولا قطرة، هاي فقط فقاعات مال المي مال الفطر. تشوفون شلون صارت؟ مشكلة هاي. زين شلون نسويها احنا هاي بدون ما الزيت او الفطور يشرب الزيت؟ طاوة راح امسحها كل زين حتى نجرب التجربة الثانية. هي والطاوة حارة راح اخلي بيها كمية الفطور مالتي، وراح اضيف عليهم شوية مي شوية، واخليهم يتبخرون ينطبخون على البخار كبداية. وراح نطي رشة خفيفة من الملح حتى شنو يصير عندنا طعم مركز وطيب. راح نقلبهم كل زين حتى شنو البخار يدخل بكل مسامات الفطر، ويبدي يخلينا المي مالته يطلع شوية شوية إلى برا، ويسد هاي المسامات الإسفنجية كلياتها. تبخر كل المي، راح نخلي فوقاها طن زيت. تشوفون ايش قد؟ كلش هواية، حتى نشوف راح يشربه لو ما راح يشربه. راح نقلب يمنى ويسرى. شوفوا لي كمية الزيت اللي بقت بالطاوة، باعوا خلينا ننزلهم جوهم بالزيت. وهسه راح ارجع اشيلهم. تشوفون ايش قد زيت؟ ما شرب ولا قطرة زيت لان كل المسامات هاي سدت بالبخار والمي. هسه وصلنا للنتيجة المطلوبة، راح نبدي بالطبخة مالتنا. جدر كبير خليه على النار، نخلي كل كمية الفطور بالجدر، خلي فوقاه رشة زينة ملح، مو طن ملح، رشة زينة بس، واضيف فوقاه شوية مي حتى شنو نبخره قبل ما نقليه. بعد ما نشف عندنا مي الفطور كلياته وتبخر، راح نخلي كمية زيت زيتون اللي كانت عندنا بالطاوة اللي استعملناها قبل شوية بالتجارب، وراح اضيف فوقاه شوية زيت زيتون بعد شوية مو هواية، وراح ابدي احمس الفطور الى ان يصير عندنا لونه هيش بني على حمار. احنا نريده بهذا الشكل الذهبي. خلي كمية البصل مالتنا فوق الفطر، نحمس البصل ويا الفطور كل زين الى ان يصير لونه شفاف. نضيف فوقاها كمية الثوم براحتكم، اللي يحب يخلي واللي يحب ما يخلي كيفكم. وعلى مود الشوربة تصير عندنا ثخينة، راح نخلي تقريبا خاشوقتين كبار طحين، ونبدي نحمس الطحين ويا الخضروات مالتنا حتى نكهة الطحين هاي تختفي وما يصير عندنا قوام شوربة بيه طحين. بعدها راح نصب فوقاها مرق الخضروات وجبنا العيد ونص نشب على الميز. يلا ما حد شاف. مسحنا عادي، ترى تصير بكل الناس. مخوطة كل زين حتى الطحين يذوب ويا المرقة. عندي هنا زعتر بري او تايم، نقدر نخليه ونقدر ما نخليه براحتكم. وراح نضيف فوقاها شوية كريمة، اللي يحبها تكون دسمة يخلي كريمة. اذا ما عندكم كريمة ايش نقدر نسوي؟ نقدر نخلي اما حليب كامل الدسم او نخلي حليب مبخر، مو حليب محلى، حليب مبخر موجود بالمحلات ينطينا قوام كريمي يخبل. غلت وثخنت مالتنا الشوربة، راح نشيل اعواد التايم او الزعتر البري نشيلها على صفحة. اجيب الخلاط اليدوي هذا اختياري، وراح اخلط شويه مو هوايه، راح ابقي قطع افطار بس راح اخلطها شويه. واكو ناس يحبون يطحنوها كلياتها، لان ما يحبون القوام مال الفطر. براحتكم كل شيء يصير. نجيب صحن التقديم خليه على الميز، راح نصب بيه كميه الشوربه مالتنا. طبعا الريحه ما احكي لكم تخبل. نسوي هاي الحركه حتى شنو يصير الشوربه مالتنا بيها مثل القشر، حتى من نخلي فوقها الشغلات ما تغوص جوا الشوربه، حتى على مود التصوير وفيكات وحركات. هاي لا تسووها انتو. عندي هنا جبن بارميزان او اي جبن تحبوه، وعندي هنا قشره من البطاطا، راح اخلي
شرحات من الجبن فوق الشوربة. وعلى الوجه راح أخلي كم قطعة فطور صحيحة أو كاملة، على مود اللي يشوف هاي الشوربة يعرف إنه هاي شوربة فطور. وأكيد لازم رشة كلاوات العيد زيت زيتون هيج على الوجه. وما أدري ليش دا أخلي بعد جبن بارميزان، بس لأن أحبه ولا. والمزيد من كلاوات العيد شوية بصل أخضر راح نقصه بالمقص هيج وننزل شوية شوية حركات. يا وين هاي شوربة الفطور على طريقتي، كلش سهلة وكلش لذيذة. خلينا نجربها. لا ما راح أجربها لأن صايم، وهاي صورتها الوصفة برمضان. فشكرا للمتابعة، في مان الله.